حرف الطاء يتقدم. الفائز هو حرف الطاء. طاء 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 طاء. طائرة طائرة طاء طائرة طاء طائرة. طبق طبق طاء طبق طاء طبق. طاووس طاووس طاء طاووس طاء طاووس. طاولة طاولة طاء طاولة طاء طاولة. طاء. أين يختبئ حرف الطاء؟ خلف الطبق. أحسنتم. طاء حرف الطاء. طاء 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 طاء. حرف الطاء. أين هو حرف الطاء؟ حرف الطاء. أحسنتم. طاء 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 طاء. أنا أحب حرف الطاء. ووهو سباق الحروف. حرف الظاء في المقدمة. الفائز هو حرف الظاء. ظاء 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 ظاء. ظرف ظرف ظاء ظرف ظاء ظرف. ظفر ظفر ظاء ظفر ظاء ظفر. ظبي ظبي ظاء ظبي ظاء ظبي. ظل ظل ظاء ظل ظاء ظل. ظاء.
أين يختبئ حرف الظاء؟ خلف الظرف. أحسنتم. ظاء. حرف الظاء. ظاء. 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 أين هو حرف الظاء؟ حرف الظاء. أحسنتم. ظاء. سباق الحروف مع سوبر جميل. يا ترى من سيفوز اليوم؟ حرف العين يتقدم. الفائز هو حرف العين. عين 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 عين. عصفور. عصفور. عين. عصفور. عين. عصفور. عصا. عصا. عين. عصا. عين. عصا. عنب. عنب. عين. عنب. عين. عنب. علم. علم. عين. علم. عين. علم. عين. حرف العين. أين يختبئ حرف العين؟ خلف العنب. أحسنتم. عين. حرف العين. عين. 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 أين هو حرف العين؟ حرف العين. أحسنتم. عين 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 عين. أنا أحب حرف العين. يوهو! سباق الحروف مع سوبر جميل. يا ترى من الفائز اليوم؟ حرف الغين يتقدم.
الفائز هو حرف الغين. غين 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 غين. غزال غزال غين غزال غين غزال. غيمة غيمة غين غيمة غين غيمة. غراب غراب غين غراب غين غراب. غسالة غسالة غين غسالة غين غسالة. غين. أين يختبئ حرف الغين؟ خلف الغزال. أحسنتم. غين حرف الغين. غين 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 غين. غين. أين هو حرف الغين؟ حرف الغين. أحسنتم. غين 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 غين.